السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفات ام ريان. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك مع خواتاتي روتين يوم الجمعة. كما راكم تلاحظوا هنايا راني في دارنا، رحت لدارنا هنايا تقهوينا مع 10، ومن بعد مرت خويا تعاوننا في كما على بالكم الجمعة ما كامل العائلة الجزائرية ما تخلاش منا الاطباق التقليدية. اليوم رانا دايرين الطعام كما راكم تلاحظوا. درت الطعام هنايا كما راكم تشوفوا. نوري خواتاتي الحلويات اللي تقهوينا بها. déjà راني مشاركتها مع خواتاتي لاخاطش déjà مرت خويا كانت محضرتها لبنتها للحفله تاعها. هذه هي المرقه تاع الطعام، فيها البنات الخضرة، وبان احنا غادي نديروه sucré salé يعني بالزبيب والحمص، لكن درت له شوية زروديه. كاين اللي يبغي الخضرة وكاين اللي لا. الكرافس، البصله، obligé طماطم الطازجه يعني طماطم الحب، طماطم القوطي، السكنجبير، القرفه، الحرور، فلفله حمراء حلوة، فلفله حمراء حارة، السكنجبير obligé البنات مع القرفه تاع العود، شوية تاع الزيت، وهذه هي. واللحم ما تنسوش، هذه حاجة باينة. وخليت ال bouillon يطيب. وهنايا راني ندير في الطعام شوية ديك كما نقولوا حنايا قصعه تاع اللوح جاتني شوية ضيقه. بعد ما نفخت كامل الطعام تاعي غادي نديره يتفور التفويره الاولى عفوا، ومن بعد نضيف له ندير له درت له هنايا البنات الماء وشوية تاع الزيت، ومن بعد فورت التفويره الثانية، ومن بعد دهنته دهنو بالسمن ولا ب la margarine. وهنايا كنت مطيبه الزبيب والحمص، بعد ما تقلعوا شوية تاع ال bouillon طيبوا فيه الزبيب والحمص. والحمص كنا déjà مطيبينه مع المرقه تاع الطعام، ومن بعد تقلعوه تصفوه طيبوه مع الزبيب، ديروا له شوية قرفه وشوية سكر ونديروهم من الفوق البنات ومع الدلاع. كما كنتم تشوفوا افطرنا، ومن بعد روحنا كامل مع بعض للحديقه العامة في بلعباس. تكونوا لي خواتاتي كامل المقتطفات وتشوفوا كامل اللي ما يعرفش حديقة تاع بلعباس اليوم ان شاء الله غادي نعرفكم بها. هنايا حكمنا الطرام ومشينا هايلا. بعد ما وصلنا نزلنا في la chatière باش نوري لخواتاتي اللي ما يعرفوش بلعباس الحديقة العامة في la chatière. مشيت انا وليداتي، مرت خويا، اختي وليداتها، مشينا كامل مع بعض. هاي لهنايا رانا في الطريق البنات. هذه رانا عادة كنا في الحافة تاع مازال ما وصلناش. هنايا البنات رانا في الدخلة تاع الحديقة. تخلصوا قبل، يخلصوا 5000 للواحد. خلصنا ودخلنا. هذه هي الدخلة تاعها، ماشي غالية بصح الالعاب داخل كل وحده وكل واحد كل لعبه و le prix تاعها. انا déjà البنات اللي شحال ما شفتهاش، يعني تبدلت عليا، جدوها زادوا فيها شحال من حاجة، راهي ما شاء الله. اللي ما زارهاش واللي ما زارش بلعباس نقول لهم مرحبا بهم، يجي يشوفوها ويكتشفوها. حديقة ماشي كبيرة بزاف، لكن يقعدوا فيها العائلات، يجتمعوا فيها العائلات، يفوتوا ديك الحشيه surtout مع ال week-end. نخليكم مع الصور تاع الحديقة ونعاودوا نقول لخواتاتي. Là-bas. كما شفتوا خواتاتي قلت لكم الحديقة راني في شعام من عام ما زرتهاش. هذه المرة كي مشيت لها راها بزاف صوالح تبدلوا فيها، راها خير اللي كانت البنات. بالنسبة للالعاب كاين تاع 5000 العاب بسيطة تاع الاولاد، وكاين واحد الالعاب باطل عاديين في ال côté واحد اخر، هذوك باطل عاديين. هادو الالعاب اللي في الدخلة البنات قلت لكم 5000. كذلك سبق وقلت اخواتاتي الدخلة ب5000 للواحد، يعني 5000 لل personne. ها ولا شوفوا هنايا هذا المنظر الشباب البنات، انا عجبني بزاف. هذا déjà جديد بالنسبة ليا، مانيش عارفه وين داروه البنات. المهم انا par rapport المرة اللي فاتت اللي جيت ما كانش كاين هذا المنظر، ما شاء الله. وكاين côté اللي حداه هذاك gratuitement للصحاب التوحد، دايرينها باطل للاطفال ذوي التوحد. هايلة اللي حداها البنات هنا يلعبوا باطل. وكاين côté واحد اخر كذلك تاع الالعاب، تقدروا كذلك البنات حتى تدوا معاكم قهوتكم والكاطو تاعكم. وكاين des tables و les chaises في تاع اللوح في ال côté الاخر القدام البنات، تدوا قهوتكم وانتم العائلة تاعكم تتقهووا تما وكاع. بالنسبة للحيوانات كذلك فيها، دوك نوري خواتاتي ثاني حاجة خفيفة. هنايا بالنسبة لولاد ولادي ولاد خويا بغاو الرسم على وجوههم. ها ولا كما راكم تشوفوا، رضوان بغى تاع القراصنة، هاي لا راهي يرسم له في وجهه. بالنسبة لهادو ال dessins تاع الوجه كاين 15000، كاين 20000، وكاين 10000، يعني كل رسم و le prix تاعه حاجة خفيفة. وكاين normalement رسم واحد اخر انا ما شفتش، mais قالوا لي كاين واحد اخر، انا هذا شفته في ال début. حبسوا عنده الاولاد رسمو كامل. على بالكم الاولاد كي يدخلوا الحديقة شغل يتعاندوا، كيدير واحد يبغي كاع يديرو في اللعبة تاني، كي يلعب واحد فيها يبغوا كاع يلعبوا. كاين تاني هادي هاي لا رضوان كمل، هنايا مصطفى. المهم البنات تاني داروا كامل. هاي لا شوفوا اللعبة اللي وريتها لكم قبيلتينا البنات عم يلعبوا فيها. شوفوا هذيك المنظر فوقاني عجبني البنات، راها ما شاء الله. يبدلوا فيها الاولاد شوية، يديفولوا فيها surtout هكا مع ال week-end، même les jours semaine في الصيف، les jours semaine مع برد الحال يهودوا. même l'arrêt كيما شفتوا تاع الطرام، كاين l'arrêt حداها juste حدا الحديقة، يعني تهبطوا فيها في ال vestiaire وتمشوا للحديقه. هذه المعلومات راني نقولهم لخواتاتي اللي ما يعرفوش بالعباس وما يعرفوش الحديقة اللي في بالعباس. هي قلت لكم شوية تبدلوا الجو فيها. هنايا تاني ها ولا الاولاد هنا يلعبوا في هاد الالعاب هادو كامل قلت لكم 5000 تاني حاجة خفيفة. هذا مكان بنات، même الحديقة كبيرة بصح ماشي كبيرة بزاف بزاف عادي. بالنسبة للحيوانات هايلة، بدينا ندخلوا في ال côté تاع الحيوانات. كيما هنايا الطيور، انا نوري خواتاتي غادي نوري كامل المقتطفات تاع الحيوانات، واي منظر نشوفه جميل غادي نوريه لخواتاتي باش هكا ديكوفروه معايا وتشوفوه. بالنسبة للألعاب تاع السيارات هادو لوليداتنا كاين عده انواع، انا صورت لكم غير هادي، mais كاين بزاف. الولاد كانوا يلعبوا بالطوموبيلات، كانوا بعده الوان وانواع. هادو les prix تاعهم والله البنات لربما 10000، الله اعلم. شوفوا هذا المنظر البنات ما شاء الله، هذه القلة تاع الماء ما شاء الله، قلت نصورها لكم كذلك، كل ما نلقى هكا تحفة نصورها لخواتاتي. خالتي شابه. صوروا معايا خير. كما راكم تشوفوا هنايا البنات، كاين هنايا عدة انواع تاع الطيور، يعني كاين عدة اماكن فيها الحيوانات بمختلف انواعها. هنايا هذا côté واحد فيه مجموعة من الحيوانات، وكاين les côtés واحد اخرين، اماكن واحد اخرين متفرقة فيها كذلك حيوانات اخرى. كما على بالكم الولاد هذا ما يبغوا يتفرجوا على الحيوانات، يشوفوهم كيفاش ياكلوا، كيفاش يتعاملوا مع بعضياتهم. يعني شوفوا هذا المناظر ما اجملها، surtout بالنسبة لوليداتنا في هذه العطلة، ساعة ساعة واحد يخرجهم اماكن مختلفة كل خطره وين. كما هنايا فرحوا بزاف كي شافوا هذا القرد يعطوه الماكلة وياكل. كما كتشوفوا ها ولا عندك هنايا الصورة ماهيش واضحة بزاف، راهم ما شاء الله l'ambiance بين الاولاد، اللعب، فرحوا كي شافوا malgré عدد الحيوانات قليل، لكن يبدلوا شوية. كاين كما على بالكم في العطلة بعض الاماكن اللي ما نقدروش نخدو فيها وليداتنا، لكن معظم الاماكن هذه تاع التسلية والحدائق، البحار اللي تقدر تديها فيها وليداتكم، خصتهم باش شوية يبدلوا ويكسروا هذاك الروتين تاع العطلة، surtout كي يكونوا هكا ولايات شوية صغار، لقي واحد يديفولي فيهم باش هكا c'est pas obligé تا يديبلاسي للولايات كبيرة باش هكا يروحوا للبحر ولا. كاين هادو الاماكن الصغيرة تقدروا يمشوا لها. كما تاني ان شاء الله نوري خواتاتي ال lac، تاني بلاصة مليحة تقدروا تاني العائلات كامل يروحوا فيها. هنايا ال côté واحد اخر تاع الغابة ما هبطلاش البنات لاخاطرش يديروا فيه sport بزاف، ما بغيتش ما نقدرش نصور تما. هذاك ال côté واحد اخر تاع الغابة، ال côté السفلي من الجهة السفليه يديروا فيها ال sport، يعني مكان مناسب بزاف البنات، surtout les jeunes ولا اللي يبغوا يديروا الرياضة يجوا تما ويديروا فيها داك ال côté، côté calme وبعاد على العائلات، لاخاطش كاين côté تاع العائلات وين يجمعوا وين يقعدوا. قلت لكم كاين les tables وكاين هذوك les banquettes، هذوك الكراسة تاع اللوح يقعدوا فيهم، وكاين اللي يجيب تاع قهوته قلت لكم البنات، ولا لاتاي ولا les jus ولا العصائر. وكاين كذلك des kiosques، يعني des kiosques صغار يبيعوا فيهم الحلوى ويبيعوا حلوة الصوف كما نقولوا حنايا، les glaces. كاين بزاف بلايص تقدوا اللي ما جابش يقد يشري من تما، وتقدوا كذلك تدخلوا ماكلتكم عادي. هنايا مازلت نوري لخواتاتي بعض الحيوانات اللي شفناهم، ما خليت حتى بلاصة ما وريتهاش لخواتاتي، وريت لكم كامل الاماكن. هنايا بالنسبة هذه هي البلاصة اللي قلت لكم gratuit، يعني باطل. هادو الالعاب تاع كل يوم عاديين يلعبوا فيهم عاديين، يعني ما غادي يخلصوا فيهم والو. وهنايا وكاين ما قديتش، هنا كاين عائلات بزاف راهم قاعدين، ما قديتش نوري لكم وين راهم قاعدين هذوك الطوابل والكراسه وكامل، ما قديتش نوري لكم. الارض رملة كما شفتوها هنايا. هاي لا غادي ما كنا باغيين نخرجوا تاني، شفت هادو الحيوانات كاينين زوج هادو تاع الاحصنه، وقلت نوريهم خواتاتي قدام نخرجوا. هذا في طريقنا تاع الخرجه. وريت خواتاتي كامل اللقطات اللي اللي شفتهم ويعجبوني واللي صورتهم لخواتاتي باش هكا تتجولوا معايا شوية. هنايا خلاص رانا خارجين، رانا ماشيين البنات. هنايا مشيت لداري وعائلتي مشاو للدار. نقول لكم تلاقاو في ساعة الخير.